بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ولقد آتينا داود وسليمان علما. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. سبحان الله. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم तिलावत सुने बंद नहीं करे حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم
لا يحرمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. ولقد آتينا داود وسليمان علما. وقال الحمد وقال الحمد لله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. وقال الحمد سبحان الله. بارك الله. وقال الحمد لله. وقال الحمد لله. وقال الحمد لله. ولقد آتينا داود وسليمان علما. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده سبحان الله. क्या बात है. سبحان الله. وورث سليمان داود. سبحان الله.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إنها لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير وهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل
حتى وهم لا يشعرون وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا فتبسم ضاحكا من وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل
وما أدراك ما العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة صدق الله